السلام عليكم ورحمة الله. النهارده معمولة معاكم بقى طبق كده سريع ولذيذ جدا جدا. طبق قطع شرايح لحمة كده ببطاطس بوريه. طعم جميل قوي ويعني غني كده ولذيذ جدا. شوفوا المقادير عبارة عن ايه. عندي زبدة، عندي شوية توابل هكتبها لكم في صندوق الوصف تحت الفيديو. عندي ده فلفل أخضر وأحمر، لو عندك أصفر حطي. وعندي شرايح لحمة مقطعها زي ما تشوفي، هي دي فيليه متقطعة بدل ما هي تبقى كبيرة كده قطع صغيرة. هنزل بشوية زيت زيتون صغيرين، هبدأ على نار عالية جدا أشرح اللحمة بتاعتي. في نفس الطاسة هحط قطعة زبدة تاني، وهنزل بالفلفل الألوان وبعد كده التوابل بتاعتي. هقلبهم كويس كده على النار شوية، وهزود الملح. وبعد كده هنزل بقطع اللحم مرة تانية، هقلبها. يعني لو عندي لحمة مش استوت هزود لها شوية مية صغيرين واغطي عليها. انا عندي بطاطس مسلوقة ومهروسة، حطيت عليها، كنت سلقاها وحطيت عليها ملح. هزود زبدة، قطعة زبدة، شوية فلفل اسود. ودي عندي قشطة، ده اختياري، بس طبعا القشطة بتدي قوام حلو. بدل ما ازود لبن واحط قشطة، تقدري تحطي لبن تستغني عن قشطة، تقدري تحطي الاتنين. هرسها كويس قوي، تبقى ناعمه جدا. نقدم الطبق بتاعنا، نقدم البطاطس البوريه عليها اللحمه مع الصوص بتاعها في منتهى الجمال. طعم حلو جدا يا جماعه. بصوا الطبق سهل سريع جدا، ده يكفي حوالي فردين. بس كده يا جماعه. في الاخر كده بس بدي عصره ليمون، ده اختياري. بس اقول لكم بقى طعم وريحه تجنن. يا رب يكون الوصفة عجبتك. لو عجبتك ما تنسيش تشجعني باللايك سبسكرايب وفعلي على الكل عشان اوصلك جديد. واقول لكم السلام عليكم.